هاي روملي فنري تبعد تقريبا 35 كيلومتر عن وسط مدينة اسطنبول. راح احكي لكم ليش هي مكاني المفضل. شيد المنارة الفرنسيين. دخلت الخدمة بأيار 1856. حسب ويكيبيديا تعتبر أطول منارة بتركيا. داخل هاي المنارة في قبر لشخص اسمه ساري سالتك، ويعتبر من الدراويش. سبب تعلقي بهذا المكان: بعد عقد أول اتفاق بإخراج الثوار من حمص المحاصرة لريف حمص الشمالي اللي أنا فيه، وخروجي بنهاية 2014 لاسطنبول لمدة أسبوع وعودت لريف حمص، عملت مراجعة للوضع. وبعد صفني حسيت إنه الأمور رايحة لتكرار السيناريو، والموضوع كان محبط، إنه الفصائل عم تقاتل حتى تكون الراس بالتفاوض. والوضع استمر هيك حتى تقريبا نهاية 2016 وبداية 2017. صار الأمر كتير واضح، وصرت كتير جهز إنه شو ممكن أعمل بتركيا إذا صار هذا السيناريو. وكتير كنت أحكي إني حاجز جنب شوفير الباص الأخضر. هالموضوع لحد هلأ بعيد عن هذا المكان، لكن أنا شفت على الإنترنت بناء الجسر الثالث باسطنبول وقديش أخذ وقت وكيف انعمل. فكمان كان بالإضافة إني حاجز جنب الشوفير، كان عندي تطلع إني روح لعند الجسر الثالث. بعد سنة من وصولي لاسطنبول وخروجي من ريف حمص الشمالي بالباصات بموجب اتفاق بين قيادات الفصائل وروسيا، جيت على الجسر الثالث أنا وأخي بعد ما اشتريت النزق ميتوري. والكلام اللي كان تخويت وبين المزح والجد صار حقيقة. زحمة اسطنبول. المهم اليوم رايح على الجسر الثالث، روملي فنر أو روملي فينيري، ما بعرف شو بسموها. أنا قلت لكم عندي مشاكل كبيرة باللغة التركية والأحرف الصوتية. جسر يافوس سلطان سليم، جسر البوسفور الثالث. تكلفة بناء الجسر 4.5 مليار دولار، وهو من تصميم المهندس السويسري جان فرانسوا كلاين. تم افتتاح الجسر بآب 2016، تقريبا ارتفاعه 320 متر، ويعتبر أحد أطول الجسور بالعالم. تم بناء هاي الغابة التذكارية المطلة على الجسر تخليدا لشهداء 15 تموز. كل شجرة مزروعة تحمل اسم شهيد. وفعلا بعد ما وصلت الجسر الثالث كفيت ووصلت لهي الضيعة اللي هي على زاوية البوسفور من الجانب الأوروبي. فيها هي المنارة الحلوة بالإضافة لهي القلعة. روملي فينيري هي بلدة صغيرة تابعة لمنطقة سراير، فيها تقريبا 4000 نسمة. هي مكان هادي مقارنة بالأماكن الحلوة باسطنبول. مؤخرا بالعطل عم يصير فيها شوية ازدحام، لكن مع ذلك هي لساتها مكان هادي، لذلك هي المكان المفضل بالنسبة لي. هاي قلعة روملي فنري. كل ما حسيت انه لازمني استراحة من زحمة اسطنبول باخذ بزر بقعد لحالي وبصفن بهذا الهدوء.
تحديدا بهذا المكان وبهديك الزاوية اللي بتضيف لي سبب اني اتعلق بهذا المكان. بهالاتجاه وبهذا الامتداد راح يكون في دول القفقاز اللي فيها داغستان ارض اجدادي. بدأ بناء القلعة عام 1779 ميلادي، وجرى عليها عدة تحسينات حتى عام 1795 تقريبا. جمالية المنطقة بوجود معالم تاريخية على ساحل بحيط في غابات وطبيعة مميزة بالهدوء اللي بيسحبك من زحمة اسطنبول. روملي فينيري فيها ميناء لصيادين المنطقة، تعتبر بداية البحر الأسود، تتميز بمنحدرات صخرية على طول ساحل القرية. وعلى الجانب الآسيوي الأناضول في منارة مشابهة. في باصات نقل داخلي بتوصل هاي القرية باسطنبول. بهذاك المكان علقت الدرون اول مرة بطيرة كمان هاي له علاقة بالمكان. فهذا المكان ذكرياته كثير يعني مصايب وراحة بنفس الوقت. بدي أشكر كل حدا وصل لهون، بالإضافة شكرا لأديب اللي ساعدني بالتصوير، حسابه بالوصف تحت.